قد حان وقت الجد يا الهاجس تجهز واستعد، برقك لمع والرعد يرعد والغمايم غايمات، لابد نوفي كل جيد في عداده ذي يعد، ونحان وقت الحشد نحشد بالملايين والمئات، وصاحبي حسب العوايد يستند بي واستند على كتف كفه وساعد يمنسه في النايبات. واليوم يا اصحاب المحامد جيت للزينات رد، والكل جال المثل قاصد والنوايا صافيات. مرحب وحيا كل وافد عد ما الحاسب يعد، واعداد ما الفلاح يحصد من سنابل الخيرات. ترحيب من نجد المحادد لا سقطره لا عمد لا مقوله لا مسجد العابد وميدان الرمات. وبعد ترحيبي بضيفي ذي حمل طيفه وود لابد ما رتل على لسنه بنود التهنيات. الأولى مبروك للآباء بفرحة تستجد السعد في آل السماوي في السنين التاليات. والثانية يا طير مدرش في علياك مد، والثانية يا طير مدرش في علياك مد، ونقول لباسم تهنية الصمام قلبي والريات. والثالثة قولوا لموسى ذي على الله معتمد دام الهنا والسعد في دربه مدى طول الحياة. والرابعة هني أسامة يا رسولي واستمد العز من شبل الكرامة ذي حمل زين الصفات. والخامسة هنو رهيب أحمد بسعده ذي سعد، وألف دام الله سروره وحجري المحجرات. وبعدها يا شعب لا تبقى مدى دهرك عند، ما شفت من تالي عناده غير شرب القيرات. ما دام قد سدوا وتموا نحنا نسد، عسى يعيد البنك وده بعد ما كنا فوات. عسى يعود الخير في عهد الحكومات الجدد، وينتهي عهد المآسي والجروح الداميات. وإن قد علينا الفقر والتشريد دايم مستبد، فالله يقرب ساعتك يا شعب من قبل الممات. لكن بها عيشة وحنا في لظاها نوتقد، 8 بعد 4 نعاني والمدامع ساكبات. 8 بعد 4 وحنا في بلدنا نعتصد، عصيد حب الدخن والبلسن وحمض النيترات. كافي يهد الحيل حرب الغاز ذي ما قد وجد، ومثلها الديزل مع البترول واشياء اخريات. كم يا طوابير ضاعفت حرب اقتصاد المقصد، ولا ارتوى منها مسارف في الطوابير السرات. رغم الألم ذي حل في جوف السويدة والكبد، لابد ما تفاءل مع شعبي وما قد فات فات. صفحة جديدة يا يمنا عيد مجنك، واسترد الود بين ابناك بالحكمة وترك المعضلات. من مصدر القوة توحدنا ولازم نتحد، ونسأل الباري لأم الشمل من بعد الشتات. سلام عليكم.